الجزء الأول من حكاية فصل النخبة اتعرفنا على طلبة مدرسة طوكيو وعرفنا إنها مدرسة داخلية ومن أكبر مدارس اليابان، وكمان عرفنا إن النظام الداخلي قائم على أساس النقاط، وكل ما تبقى متفوق كل ما تاخد نقاط أكتر تقدر تستخدمها جوه الحرم الجامعي. وقفنا بقى في الجزء الأول إن سودو مجموعة طلاب من الفصل سي اتبلوا عليه إنه ضربهم وكان هيطرد، وحصلت محاكمة بس أيانا وسوزون صحابه قدروا يثبتوا براءته بعد ما خدعوا طلاب الفصل سحبوا الشكوى. فلو ما شفتش الجزء الاول هتلاقيه تحت في الديسكريبشن. ويلا بينا يا صديقي نكمل حكاية فصل النخبة. ساكورا لقت ان في حد بيطاردها في مكان ضلمة، وايانا من ناحية تانية كان بيتكلم مع اتشينوس عن انتصاره على مجموعة الفصل سي، وساعتها جات له مكالمة من ساكورا فجري عليها. المتابع اللي طلع الفني اللي صلح الكاميرا كان وراه وهددها انه لو ما مشيتش وراه وعملتش اللي هو عايزه هينشر سرها على النت. وهنا بدأ يفتح قميصها وكان عايز يتعدى عليه، بس ايانا وصل وصوره وهدد الراجل انه هيدمر حياته. بعدين الشرطة جت واخدته، وساكورا قالت له انها ما كانتش تعتبره معجب وان لازم يروح جهنم. تاني يوم ساكورا قابلت سوزون وسالتها ازاي خلوا الفصل سي يسحبوا الشكوى، وساعتها سوزون اتعصبت وفضلت تهبط في كلام فاضي، بس نصحتها انها تعرف كل حاجة عن ايانا قبل فوات الاوان. وبنعرف ان ايانا عنده مهارة او حياة سرية بتخليه يتميز عن كل اللي في المدرسة. بالليل ايانا صادف رئيس مجلس الطلبة. الرئيس انبهر بتصرفاته في القضية وعرض عليه منصب سكرتير، بس انا رفض عشان مش عايز دراما. في نفس الوقت ده ريون عاقب الصبيان عشان سحبوا الشكوى وسألهم مين هددهم، ولما عرف الاسماء مشي وقالب قابل طلاب من الفصل ايه ووعدهم انه مش هيسيبهم في حالهم. بعدين ايانا قابل سوزون اللي اتهمته انه تلاعب بالادله عشان يخلوا الفصل سي يسحب الشكوى. ايانا كان عايز يمشي بس سوزون وقفته وسألته هو مين بالظبط. ايانا افتكر حياته القديمه اللي ما كانتش كويسه وبص في عينيه وقال لها ان ما تحاولش تدور في حياته. وهنا سوزون اتفاجئت جامد. بعد كام اسبوع الطلبة خلصوا امتحانات نهاية الفصل ودلوقتي في اجازة الصيف، وفي يوم سوزون صحت وجهزت نفسها عشان تبدأ يومها. وقبل كده بكام يوم مجموعة صبيان من الفصل اتلموا في زاوية عشان يناقشوا مهمتهم كانت انهم هيتجسسوا على اوضة تغيير البنات. في الوقت الحاضر بقى سوزون جهزت المايو بتاعها وراحت حمام السباحة مع الباقيين، وفي الطريق قابلت هارادا وكيل الفصل وصاحبته الجديدة كي اللي طلبوا منها تنضم ليهم، بس سوزون رفضت وراحت موقف الاتوبيس. وهناك لقت كوشيدا زي ما تكون الدنيا قايدة معاها، واستغربت ليه كوشيدا لسه بتكلمها رغم معاملتها الوحشة ليها. فجأة التلات صحاب سودو وايكو ياماتشي انضموا ليهم وراحوا كلهم مع بعض حمام السباحة. لما وصلوا البنات اتلموا في أوضة التغيير يبدلوا هدومهم واتكلموا عن قرب ايانا من البنات اللي حواليه. وكوشيدا حاولت تستفز سوزون عشان تغير على ايان بس ما تأثرتش. في مكان تاني واحد من الطلبة فكر زميله على الراديو يكمل عمليتهم ويتجسس على أوضة التغيير قبل ما البنات يرجعوا. سودو وايك كانوا على الحراسة وحاولوا يبعدوا الناس عن أوضة التغيير لحد ما العملية تخلص. ولما كوشيدا شكت اقترحوا يلعبوا كرة طايرة عشان يضيعوا الوقت، والبنات كانوا مترددين بس في النهاية لعبوا واستمتعوا. في الوقت ده ياماتشي اتسلل لأوضة التغيير كعامل نظافة وحط لافتة ممنوع الدخول قدام الباب، والبنات اتلموا قدام الحمام يستنوا عامل النظافة انه يخلص. وساعتها ياماتشي كان بيحاول يركب الكاميرا في السقف، وكوشيدا فضلت تسأل عنه وكانت هتدخل الحمام، بس ايك اشار للرابع اللي كان بيراقب يلغي المهم، والرابع ده كلم ياماتشي وقال له يهرب. ياماتشي خرج بسرعة وراح ملعب الكرة الطايرة، وايك عمل انه عنده مغص وراح الحمام يكمل شغل ياماتشي. ريون وجماعته عدوا من قدام الحمام ووقفوا لما شافوا لفتة ممنوع الدخول، فالرابع ده اشار لسودو يتحرك وسودو جري على الحمام يمنع ريون من الدخول. الدنيا بدأت تسخن جامد بس ساكوراجي ملكة فصل ايه تدخلت وهدت الموقف، والرئيس كمان تراجع واتأكد ان مفيش خناق. ايك ساعتها خاف وكان هيستسلم بس الرابع اللي معاهم ده كلمه وشجعه يكمل، وساعتها سودو منع اي حد يدخل الاوضه. وايانا اللي اعترض اشاره الرابع طلب من سوزون تعمل خطاب عن الفصل دي وازاي هيوصلوا للقمه. سوزون فعلا عملت الخطاب ببراعه، وايك خلص تركيب الكاميرا وخرج. بعد كده سوزون دخلت اوضه التغيير وشالت كل الكاميرات اللي الشباب ركبوها وانضمت لايانا جنب المسبح. وايانا قرر يسيبها تستمتع بس هزر
هزر معاها وحدفها في المية، والباقي انضم ليهم والكل استمتع بالوقت. بس بالليل سوزان نامت وهي ماسكة صورة ليها واصحابها في الحمام السباحة. بعد كده ايانا انضم لساي اللي كانت بتتفرج على مسرحية عن ايكاروس وابوه في سفينة سياحية فاخرة. المدرسة كانت مطلعة رحلة بحرية للطلبة عشان يستمتعوا باجازة الصيف، وايانا استنكر المسرحية وقال انها مضيعة فلوس. بعد كده ساي قالت له ان في راجل جه المدرسة وقال انهم لازم يطردوا ايانا، بس بما انه ما عملش حاجة غلط المفروض يكون بخير. بس ساي كان عندها فكرة تانية كأستاذته، عندها السلطة تطرده حتى لو ما عملش حاجة، فاقترحت صفقة على ايانا يساعد فصلها يطلع لفصل ايه وفي المقابل هي مش هتطرده. فايانا فقد اعصابه لاول مرة وقال لها ما تخونوش، بس ساي قالت له ملوش خيار غير انه يوافق. فايانا وافق وهو متراضي. في اليوم اللي بعده الطلبة خرجوا من اوضهم عشان يشوفوا السفينة الفاخرة والبحر. سفينة اسبرانزا كان فيها كل حاجة فاخرة ممكن تتخيلها، والبنات بيلعبوا. ايه قرر يطلب من كوشيدا تخرج معاه، جمع شجاعته وقابلها بس اتلخبط، وفي النهاية سألها سؤال تاني. وسوزو هو كمان اتشجع وقال لك يطلب من سوزن تخرج معاه، فسأل ايانا عن معلومات عنها، بس بعد كده قرر انه هيقول لها بعدين. في الظهر الشباب الأربعة قعدوا يتغدوا في مطعم عادي واتلخبطوا في المنيو وبدأوا يزهقوا للجرسون. وساعتها طلبة الفصل ايه استفزوا سودو وجماعته، وده خلى سودو يتعصب ويرد عليهم، والناس بدأت تهمس عن عدم تحكم سودو في أعصابه فاضطروا يمشوا. في مكان تاني بقى 2 من الأساتذة كانوا بيتكلموا عن طلبة فصولهم. ايانا رجع اوضته بدري يفكر في كلام ساي، وهارادا خبط عليه وطلب منه يخرج معاه، بس ايانا رفض. هارادا ساعتها سأله لو يقدر يوصله بسوزو. قبل ما ايانا يرد هارادا جات له مكالمة من صاحبته ومشي. في جزء تاني من السفينة كونجي اللي مغرور وعضلي وكان ماشي في الممر ببنطلون بس، الخادم طلب منه ينشف جسمه، بس كونجي كان مركز يعمل فوضى في المكان. بعد كام ساعة سوزان قابلت ايانا عشان يناقشوا نية المدرسة الحقيقية ورا الرحلة الفاخرة دي، وهما بيتكلموا ريوين عدى واستفز سوزو. وبعد كده ايبوكي حبيبته القديمة واجهته على تصرفاته الأخيرة الغريبة دي، بس ريوين اتعمد يقلل منها. فايبوكي رفعت ايديه عشان تضربه، بس الحارس بتاعه ألبرت رماها بعيد ومشي مع سيده. واحد من أساتذة المدرسة خد تقرير من طالبة اسمها ميسومي وشكرها وقال لها تستنى تعليمات تانية. في الليل بقى ساكورا كانت بتتدرب ازاي تطلب من ايانا يخرج معاها، وفجأة ايانا ظهر وراها وقال لها ما تترددش تطلب مساعدة لو عايزة منه حاجة. وساعتها ساكورا مسكت ايده وابتسمت، وكوشيدا انضمت لهم وساكورا جريت. وساعتها ايانا منع نفسه يكلمها واستأذن قبل ما يبعد. كوشيدا بدلت لطبيعتها الجدية وسألته ليه رافض يكلمها. ايانا ساعتها تجاهلها وسابها تزهق مع نفسها. الصبح الطلبة اتلموا على سطح السفينة يشوفوا الجزيرة اللي وصلوها، ما كانوش عارفين ان اجازة الصيف هتخلص قريب. الكل خرج يتفرج على الجزيرة الجميلة دي، وبعد شوية ساي قالت لهم عن اختبار خاص لمدة اسبوع للطلبة الجدد. الطلبة اتفاجئوا، ما كانوش متوقعين ده. بعد ما وزعت التعليمات الاساتذة سابوهم يبدأوا الاختبار. كل فصل خد 8 خيام ومؤن اساسية الاسبوع، وكل فصل كمان خد 300 نقطة خاصة يستخدموها يشتروا اي حاجة في الاسبوع ده. وكمان النقاط اللي هتتبقى بعد الاسبوع هتتحول لنقاط الفصل، وعشان ياخدوا نقط زيادة كل فصل هيبقى عنده فرصة يخمن قائد الفصول التانية، ولو خمنوا صح هياخدوا 50 نقطة زيادة، ولو خمنوا غلط هيتخصم منهم 50 نقطة. فطلبة الفصل دي اتلموا ويقرروا هيعملوا ايه. البعض اقترحوا يستمتعوا ويصرفوا 300 نقطة، بس ساعتها هارادا وناس تانيين اقترحوا يديروا النقط دي كويس عشان ياخدوا نقط فصل اكتر بعد الاختبار. وساعتها حصل نقاش حاد لحد ما حد فتح موضوع التواليت. المدرسة ادت لهم تواليت محمولة، بس البنات حسوا انها مش نضيفة فاعترضوا وقالوا للصبيان لازم يشتروا حمام نضيف يحميهم من العدوى. وبعد نقاش كتير الفصل دي بدأ رحلته في غابة الجزيرة يدوروا على مكان للتخييم. في الطريق بقى ايانا وسوزو ناقشوا خططهم يخلوا فصلهم يطلع الاول. النقاش كان مكمل لحد ما الاتنين قرروا يرتاحوا، وهارادا خلص مشكلة التواليت وقرر يشتري واحد كويس للبنات عشان يرتاح من زنهم. طلب متطوعين يدوروا في الغابة على مكان تخييم. ايانا وكام طالب تطوعوا، وهارادا قسمهم لفرق 3. كونجي راح مع ايانا وساكورا،
ساكورا، كونجي كان بيتنطط بين الفروع وسايب ايانا وساكورا يجروا وراه بصعوبة. بعد ما جريوا وراه شوية ايانا وساكورا لقوا كهف. ايانا افتكر كلام ساي، لو مكان مميز في الجزيرة هياخدوا نقط اضافية ما ينفعش يصرفوها، هتضاف لنقط فصلهم بعد الاختبار. كمان لو خمنوا قائد الفصول التانية الصح هياخدوا نقط زيادة. في اللحظة دي كاتسوراجي قائد الفصل ايه خرج من الكهف مع واحد زميله وبدأوا يتكلموا عن الجزيرة. وساعتها ايانا كتم بق ساكورا واستخبوا ورا الشجر عشان ما يتشافوش، بس كاتسوراجي حس ان في حد بس ما لقاهوش. لما مشي ايانا وساكورا دخلوا الكهف واكتشفوا ان كاتسوراجي خلاص حجزوا. وبعد ما رجعوا للمخيم لقوا ان ايكو وسودو لقوا مكان تخييم كويس جنب النهر. الطلبة كانوا مترددين يحجزوا المكان بس في النهاية وافقوا، وكمان اختاروا سوزون تكون قائدة بتاعتهم وطلبوا منها تحجز المكان. فسوزون خدت كارت القائد وحجزت المكان والكل بدأ يطلع خيامهم ويجهزوها، بس سوزون رفضت تشتغل واستنت لحد ما الكل خلص وبعدين دخلت خيمتها. بالليل بقى واحد من زمايل ايانا جه يسأله عن احسن طريقة يطلب من ساكورا تخرج معاه. ساعتها ايانا وساكورا والواد مشوا في الغابة ولقوا ايبوكي متبهدلة ومريحة من الفصل بتاعها. فساكورا وطلبة الفصل دي عرضوا عليها تبقى في المخيم بتاعها وهي وافقت بتردد. بعدين عملوا نار مخيم والبنات رجعوا بفاكهة طازة. الكل شكر ايك على النار وقعدوا كلهم ياكلوا. بعدين ايك اعتذر للبنات عشان ما كانش بيدعمهم في موضوع التواليت ده، وهارادا شرح للكل ازاي يصرفوا نقاطهم في الاسبوع ويسيبوا 120 نقطة في النهاية. بعد كام ساعة كوشيدا وطلبة الفصل دي ساعدوا ايبوك. بعدين اكتشفوا ان كونجي رجع السفينة وقال انه تعبان، وده وحش للفصل لان الاساتذة هيعاقبوهم على غلطة واحد مغرور. بذكرى قديمة ايانا وهو صغير كان بيحل معادلات رياضية معقدة مع اطفال تانيين زي ما يكونوا كانوا في تجربة غريبة، وواحد من المشرفين قال له يستخدم قوته بحكمة. في تاني يوم من الاختبار الصبيان والبنات جابوا سمك وفاكهة، وهارادا وزع المهام والمؤن بالعدل. وساعتها ايانا وسوزون راحوا يستكشفوا الغابة. سوزون استغربت ان ايانا بيساعدها اصلا، بس ايانا قال لها لازم يحييها من ريوين وجماعته. بعد ما مشوا شوية قابلوا اتشينوس اللي ودتهم لمخيم الفصل بيه، وايانا وسوزون عجبهم النظام هناك قوي. بعدين مشي ولو طالب من الفصل ايه بيحرس مدخل كهف، وساعتها ايانا شجع سوزون تتحدى الطالب ده وتدخل الكهف. فكاتسوراجي اللي جوه الكهف سمع الدوشه وخرج. بعد ما سمع طلبهم سمح لهم يدخلوا بس هددهم لو عملوا مشاكل، وسوزون وايانا فضلوا يتجنبوا المشاكل ومشيوا. في المحطه اللي بعدها لقوا مخيم فصل سي وريوين قائده، واجوه عشان صرف نقاطهم بشغل مبالغ فيه وسيبوا المخيم فاضي. لكن ريوين قال لهم ما يتدخلوش في شغل، وسوزون سالته لوش ابوكي متبهدل وكانت وحدها في الغابه. فساعتها ريوين اعترف ان هو اللي ضربها وقال انه ما عندوش ايه يخسره لان مفيش نقاط فاضله. بعدين سوزون مشيت مع ايانا في الطريق. ايانا قال لها ان استراتيجيه ريوين بالصفر نقطه فعلا ذكيه. في صباح اليوم الثالث من الاختبار واحد زي الزواحف اتصاحب جوه واحده من خيام الفصل دي وسرق حاجه من شنطه كي. بعد كام ساعة الكل صحي وقام جاهز لليوم. في اليوم الرابع ايانا وكوجي ساكورا طلعوا يتمشوا في الغابة يستكشفوا جمالها، وساعتها وصلوا لمكان تخييم الفصل سي واكتشفوا ان كل اعضاء الفصل سي اختفوا. وقابلوا اتشينوس وكام طالب من الفصل بي كانوا بيحققوا في نفس المكان فانضموا ليهم. ايانا سأل اتشينوس عن معلومات عن كاتسوراجي، قالت له ان كاتسوراجي راجل محافظ جدا عكس ساجي انيرشي ملكة فصل ايه اللي يصلح. اللي بالليل طلبة فصل دي قعدوا يفكروا ليه طلبة فصل سي سابوا الاختبار، واكتر فتلة جت على بالهم انهم زهقوا من الاختبار وقرروا يمشوا. فبعدين سودو راح لايبوكي يسألها عن الفصل سي، بس ايبوكي اتعصبت وشتمته عشان سابها. في اليوم الخامس البنات اكتشفوا ان هدوم كيت داخلية اتسرق واتهموا الصبيان، فجمعوا كل الصبيان وطلبوا من هارادا يلاقي اللي عملها. فالصبيان وقفوا وحطوا شنطهم وايديهم عشان يتفتشوا، وقبل ما الموضوع يتحول لفوضى قرر يفتش شنطته واتفاجئ لان الهدوم الداخلية فيها زي ما يكون هو اللي سرقها حطها في شنطته عشان يورطه، وما بقاش عارف يعمل ايه لانه كده رسميا راح في داهية. على طول ايه جري وادى الهدوم لايانا، فايانا اكتشف ان في حد حط الهدوم في شنطة ايه وفضل يفكر مين ممكن يكون عمل كده. بعدين هارادا خلص التفتيش وما لقاش حاجة، بس البنات ما صدقوهوش فطلبوا تفتيش باللمس، وهارادا ما كانش قدامه خيار تاني غير انه يبتدي من الاول تفتيشه فيهم واحد ورا التاني. وايانا بدأ يقلق
قلق لانه كان مخبي الهدوم في جيبه. هارادا لما فتش جيانا حس بحاجة طرية بس تصرف زي البطل ورفض يفضح ايانا. بالليل ايانا سأل هارادا ليه ما فضحوش. هارادا قال له انه عارف ان ايانا مش ممكن يعمل حاجة زي دي، واخد الهدوم منه واتحمل اللوم. لكن قبل ما يمشي طلب من ايانا يلاقي اللي عمل كده. في نفس اليوم ده البنات اقترحوا يفصلوا الخيام بتاعتهم عن الصبيان عشان ما يحصلش سرقة هدوم تاني، واختاروا هارادا يساعدهم ينقلوا الخيام. بس سونو تدخلت وقالت لازم يضيفوا واحد صبي موثوق وهو ايانا كوجي، وده عشان يتأكدوا ان هارادا المهووس ما يشمش هدومه وهو بينقل الخيام، وزي ما يكونوا زودوها حبتين. المهم ايانا وهارادا بدأوا يشتغلوا، وفي وسط الشغل واحدة من البنات نادت هارادا يساعدها في حاجة، فايانا كمل لوحده وخلص الخيمة قبل المغرب. ايبوكي جات له وهو بيخلص وكلمته عن المشاكل اللي شغلاها، والكل كان شاكك ان هي اللي سرقت، فسألته ايه رأيه فيها. ايانا فاجئها وقال لها ان هو مش بيثق فيها، وايبوكي شكرته ومشي. خدت الصدمة يا عين. بعد ما خلص شغله ايانا رجع للمكان اللي لقوا فيه ايبوكي قبل كده وفتش في الشجر ولقى حاجة مريبة. رجع المخيم بعد ساعتين وسوزون انضمت لايانا وهو لوحده جنب النار، واتكلموا عن سوزون وسلوكها الخفي. ايانا شاف من ورا الكلام الفاضي وقال لها انه عارف انها تعبانة وبتخبي ده من فترة، فقام من مكانه ولمس جبينها يشوف حرارتها. سوزون حاولت تخبي انها تعبانة بس جسمها اللي كان بيترعش فضحها. في اليوم اللي بعد كده من الاختبار الخاص ايكو ايانا وسوزون صحيوا بدري يجمعوا اكل. الباقي انضموا ليهم. ايانا برضه سأل سوزون ازاي بتحافظ على كارت القائد، فقالت له انه معاه على طول وطلب منها توريه الكارت. سوزون سألته ليه بس ايانا قال لها تثق فيه، فورته الكارت وحطته مكانه على طول. في اللحظة دي ياماتشي جه وحط طين على راس سوزون. سوزون اتعصبت فشخ ورمت ياماتشي في المية، بس لو ما كانش ايانا انقذه ياماتشي كان ممكن يموت. بعد كام ساعة سوزون استحمت في النهر تحت الشلال وكانت شبه عريان. لما خلصت لبست هدومها ورجعت المخيم، وايانا لاحظ ان ايبوكي مش موجود وفضل يراقب الموقف. سوزون طلبت منه يقابلها في مكان خاص فراح معاها لجزء من الغاب، وهناك سوزون قالت له الخبر الوحش، كارت القائد بتاعها اتسرق. فايانا هداه وقال لها تخبي الموضوع ده لحد ما يلاقوا اللي سرقه. وسوزون كانت شاكة في كي اللي متخانقة معاها او في طالب غريب من الفصل ايه، بس انا اكد لها ان كي بريئة واتكلم عن خطته يواجه ايبوكي. لما خلصوا كلام سوزون طلبت تبقى لوحدها شوية تندم على اللي حصل. بعد شوية شمت ريحة نار قوية فجريت على المخيم لقت حد بدأ حريقة وحرق الكتالوج كله. بعد ما طفوا النار الفصل وقع في حالة ذعر والكل بدأ يلوم بعض. ايانا وقف بعيد عن الخناقة وفضل يراقب، وكوشيدا سألت عن ايبوكي وما لقيتهاش، وده معناه انها غالبا هربت. سودو كان دايما متعصب وجمع اتنين وقال لهم ان ايبوكي كانت جاسوسة، والكل بص لهارادا يقول لهم يعملوا ايه، بس هارادا كان في حالة هلع. وساعتها ايانا رجعه للواقع وهارادا وزع المعاد. سوزون جريت ورا ايبوكي ولقيتها ماشية بعيد عن المخيم، وقفت وواجهتها انها سرقت الكارت. ايبوكي رفضت تدي الكارت ولاحظت ان جسم سوزون بيترعش فهاجمتها على طول. سوزون حاولت تدافع عن نفسها بس ما كانتش قد ايبوكي اللي ضربتها وهربت. ايبوكي ادت كارت سوزون للشخص اللي بتشتغل معاه وكملت مهمتها.